نجاح الفيديوهات الشورتس مختلف تماما عن الفيديوهات الطويلة. لو الفيديوهات الطويلة قلنا نهتم بالعنوان، الوصف، الصورة المصغرة، فالفيديوهات الشورتس ليها 3 حاجات مختلفة لازم تبص عليهم في خلال اول ساعة، لان دول اللي بيعتمد عليهم نجاح الفيديو. احنا معانا دلوقتي قناة بتنزل فيديوهات شورتس، وكانت المشاهدات بتاعتها الى حد ما قليلة شوية، وكانت بتتزايد بالتدريج، لكن فجأة فيديو شورت جاب 11700 مشاهدة، وده أعلى من المعدات ب5700 مشاهدة، يعني حوالي الضعف. طب إيه اللي يخلي فيديو شورت يجيب ضعف المشاهدات مرة واحدة؟ في خلال أول ساعة لازم حضرتك تبص على 3 حاجات. لو دخلنا على الانجيجمنت ونزلنا تحت هنلاقي النسبة دي، ودي معناها إن الفيديو بتاعك بعد ما بينزل في الفيد في خلال أول 10 دقايق أو ربع ساعة، اليوتيوب يبدأ يحسب لك كام واحد وقف يتفرج على الفيديو وكام واحد قلب على طول. هنا 48% وقفوا عشان يتفرجوا على الفيديو بتاعك، واليوتيوب محتاج على الأقل 40% من الناس تقف تتفرج على الفيديو، وده حضرتك تقدر تعمله بحاجة بنسميها هوك. الهوك ده اللي هو أول 3 ثواني في الفيديو الشورت. حضرتك بتبدأ الفيديو ب3 ثواني يلفتوا انتباه أي مشاهد حتى اللي مش مهتم. بعد اول 3 ثواني المشاهد يبدأ يشوف اذا كان هو مهتم بالمحتوى ده ولا لا، بس على الاقل تبقى حضرتك زودت النسبة دي، لان لازم تزيد عن 40%. طيب تاني حاجة دي للناس بقى اللي اهتمت بالمحتوى وكملت الفيديو، اللي هو متوسط مدة المشاهدة. احنا عندنا هنا الفيديو الشورت ده 22 ثانية، يعني متوسط مدة المشاهدة المفروض يبقى 11 ثانية، لكن هنا 17 ثانية. وده معناه ان بعض المشاهدين ما اكتفوش بس ان هم اتفرجوا للفيديو للاخر، لا دول كمان عادوا الفيديو اكتر من مرة، عشان كده متوسط مدة المشاهدة عالي. ودي تاني حاجة بيحبها اليوتيوب. لو اجتمعت مع نسبة عالية اكتر من 40% ومتوسط مدة مشاهدة عالية، تأكد ان الفيديو ده هينجح بنسبة كبيرة جدا. تالت حاجة هو معدل التفاعل على الفيديو. الفيديو ده كان جايب 52 لايك، وده يعني يعتبر مقبول شوية مع 11700 مشاهدة، ويمكن لو كان عدد اللايكات اعلى من كده بشوية كان الفيديو ده استحالة كان هيقف على الرقم ده، وكان هيعلى اكتر واكتر. فحضرتك في الفيديو الشورت لازم تهتم باول 3 ثواني عشان تخلي نسبة الناس اللي اتفرجت على الفيديو اعلى. تاني حاجة الناس المهتمية بالمحتوى يتفرجوا على الفيديو للآخر، وفي البداية الفيديو الشورت بتاعك خليه قصير، يعني من 20 ل 30 ثانية، حاول ما تزودش عن كده، عشان 20 ثانية سهل ان الناس تتفرج عليهم، اكتر من كده هيبقى صعب. ولو متوسط مدة المشاهدة وقع معاك ساعتها الفيديو هيفشل. وان شاء الله اشوفكم في فيديو تاني. ما تنسوش اللايك والاشتراك، وسيبولي كومنت تدعموني فيه. سلام.